اسمعني مزيان، اسمعني. الجروات المغربيات كافرات بالله وبحال داك الماء. شتي الماء دائما كيبري في الطريق الساهله منين يدوز باش يسلك باش يوصل للبحر، وبحالهم بحال الماء كيقلبوا على الساهله. من بين العوامل تصنت ليا مزيان من بين العوامل اللي خلات المغربيات يتجهوا للمصريين والسوريين وبعض الاجناس اخرى، وسيرتو المصريين المسيحيين والسوريين المسيحيين، لحقاش هذا النوع من الرجال كيتساهل في بعض الامور، كيتساهل بزاف. والمغربيه هذا الشيء اللي باغيه، خاصك تخلي ليها الريح دايز باش يعني تلقى فين تخون وتلقى فين دير ديك التلويات ديالها والمسائل ديالها. من بين المسائل اللي خلات الجروات المغربيات قلالات العفه والكرامه يعني يكونوا عنصريين مع ولاد البلاد هم المغاربه الحرار، وهو يعني ان المغربي عنده النفس والكرامه وما كيسمعش ببعض الامور. المغربي ما تقيسوش في الكرامه ديالو، وما تقيسوش في عزه النفس ديالو وفي الانافه ديالو. دابا هاد المغاربه اللي كيهضروا وهاد المغاربه اللي كيعانيوا سواء في المغرب او خارج المغرب في الدول الاوروبيه، يعني علاش ولاو يعني كيعانيوا بحال ما هكا، ولاو عندهم واحد النظره على المغربيات اللي كيكونوا في المغرب وكيجيبوهم من هنا لاوروبا. دابا الاكثريه 90% واكثر من 90% تقول لي واش يمكن لك تجيب مغربيه من المغرب وتطلع على اوروبا؟ يقول لك لا، يقول لك نقدر نتزوج بها ونخليها مع امي في المغرب ولا مع اختي ولا مع دارنا في المغرب، ولكن باش نجيبها ما يمكنش ليا بتاتا على الاطلاق نجيبها. علاش؟ لان هذا الانسان يعني عاق وعرف، خاض العبره من راسه، ربما طرات ليه شي مشكله مع شي مغربيه، ربما مع صاحبه خدام معاه في الخدمه، وربما مع الاصدقاء اللي كيريحوا معاه في القهوه، وربما مع يعني اي واحد طرات ليه شي مشكل مع المغربيه. حتى بعد القور كيتشكاو من المغربيات، قور جابوا مغربيات وتقولوا، كاين اللي دات ليه دارو وكاين اللي دات ليه الشركه ديالو. ولكن اللي متخصصات يعني في السرقه ديال الشركات والعقارات الكبار وداكشي وهما التونسيات خطيرات في هذا المجال هذا. اذا دابا كيف بغيتي مثلا كونتر اكزومبل، مثلا انا ولا انت ولا الاخر يعني تفيق في الصباح عباد الله. الا انت مثلا شيفور ديال البيس كتفيق مع 4 الصباح، خصك تمشي يعني تسخن الطوبيس ديالك، تزرع الكليمه الا كانت البروده ديال السخونيه، الا كان الصيف خصك تزرع الكليمه يبرد الطوبيس وتهيئ الطوبيس ديالك باش تبدا خدام. كنتي في شركه خصك تمشي للشركه، كنتي في البرلمان تمشي للبرلمان، كنتي في موظف في شي بلاصه تمشي للتوظيف ديالك يعني، وكتضرب المحين على هاد المراه وتمشي ودير ليها التجمع العائلي يعني باش تطلع عندك هنا لاوروبا. وتما يعني ملي كتعرف عليها وكتعرفك غادي تطلع على اوروبا وراك تصير كتجري لها على الاوراق ديالها وكترجم في لاكت مارياج والمسائل وكذا وداك الشيء، اش كتبقى تعيط عليك؟ راجل عزيز راجل عزيز، حبي العزيز، غير طلعها المعلم. اسمع ليا اللي كيضرب المحين وكتضرب السروات وخدام 2 خدامي وكذا وداك الشيء، اسمع ليا المغربيه اش غدير لك؟ اللي باقي ما مزوجينش، اما الناس اللي دازت عليهم راه دازت عليهم صافي، ما بقاش كدوز عليهم 2 مرات. اللي باقي ما دازت عليه اسمع وحل ودنيك مزيان، راه تقول لك راجلي العزيز وحبيبي العزيز ملي تكون باقا في المغرب، ملي كتكون باقا لهيه راه عارفه لهيه، انت عارف لهيه وهي عارفه لهيه. الوغ ملي كتجيبها وتحط رجليها وتعرف راسها في بلاد ديال كما كتقول هي البلاد ديال الحقوق ديال المرأة، هذيك الساعة غتعود حتى هو العدو اللدود، كتعود هو العدو اللدود، وكتبقى يعني تفكر ليك يعني في الدقة كيفاش غادي
ضربك ضربه ديال طيزن، ضربك كطيحك ما تنوضش نهائيا. وهنا كتبدا القصه، غير كتجيبها وتسلك على الخزيرات ولا تطلعها في الطياره وتهبط في المطار ديال مثلا شاردوغول ولا امستردام ولا يعني مالبينسا في ايطاليا ولا بروكسل زافنتام ولا هادي، غير كتنزل كتقول الله الحمد لله وصلت يعني البلاد اللي كتكرم فيها المراه، والبلاد اللي غنحس براسي باني بنادمه وغتكون عندي كرامه، والراجل اللي هضر غادي نرعف في دين امه. في خاطرها كتقول لك، وهي راه كلشي كاتماه في القلب ديالها وفي الصدر ديالها، تا النهار تجيبها له وجيبها، نهار كتجيبها له وجيبها المعلم كتضربك حتى كتنقص. اول حاجه كتشوف لك مثلا بحال في دوك الدول الاسكندنافيه، تشوف لك شي عراقي ولا شي افغاني وكذا وداك الشيء وكتسلت معاه، الله يعاون الله يعاون. معدي عليا المغربي دين امو، معدي عليا وداير ليا المغربي ملي كان كيضرب في السروات وخدام جوج خدامي وداير عليك المحامي باش كطلعي تعدى عليك، وملي جابك بغيتي طيحي ليه السروال وبغيتي تحيدي ليه الكرامه ديالو وبغيتي تبقاي تخرجي وتدخلي وقت ما بغيتي، بغيتي تسهري في الليل وتمشي مع صحاباتك وتقول ليه ما تبعنيش ما تحضينيش ما كذا، يعني اشنو من جواج هذه. المغربي راه ما كيبغيش بحال موكا بطبيعه الحال، والمصري المسيحي كيبغي بحال موكا، والسوري المسيحي كيبغي بحال موكا، الكاوري كيبغي بحال موكا، والمغربي ما كيبغيش بحال موكا. لحقاش المغربي عنده الانافه والكرامه وكيغير على ولادو، واللي ما كيغيرش على ولادو ديوت، والديوت في الدرك الاسفل من النار.